هو ليه البي ار اكتر شغلانه بتنفع للمتعدين الاهتمامات والشغف؟ سألت نفسك قبل كده السؤال ده؟ هقول لك على حاجه شخصيه بس بمنتهى الاختصار. انا لعبت مثلا رياضه، كره قدم، كره يد، سباحه، العاب قوه، باركور، وعديت حبه كده على كاليستانكس ايام ما كان ماسل اب بس، وكم حركه كمان وخلاص. اما بقى في الدراسه ازهري، فانت عارف بقى عربي وشرعي وخريج لغات وترجمه، فعجبك قوي في الانجليزي. تشتتات اخرى بقى اشي حبه تك، وزمان كنا نعمل حوار اللانشر ونركب ايفون على اندرويد ونعمل سوفت وهوبا جيمر وتجميعات ومعرفش ايه. وطبعا لا يخلى هذا من التصوير والمونتاج واليوتيوب وصناعة المحتوى وترابيزات بلياردو وبيج. لما اشتغلت بي ار كل حاجة انا مريت بيها او اهتميت بيها فترة نفعتني في الشغل. والله خلفيتي الرياضية تخليني لما اجي اشتغل في السبورتس اندستري فاهم مصطلحات وكل حاجة عنهم تقريبا. يعني مثلا في العاب القوه هتبقى فاهم يعني ايه هو السبايك ده عباره عن ايه وبيتعمل ازاي، وحتى فاهم يعني ايه تيك اوف، يعني ايه لاندنج، يعني ايه اصلا جلتش. اما بقى في الخلفيه التك، فلو انت شغال على بروجكت معاهم هتنزل تبقى فاهم يعني ايه ال HTTPS، الكودينج والدومين، ولا ايه هو اصلا الجافا ولا البايثون وحاجات كتير كده يا سيدي. حتى لو انت بتعرف في العربيات والموتوسيكلات والله هتفيدك. طب ازاي؟ اول لاين للكوميونيكيشن مع اي شخص هو انك تدور على حلقه وصل بينك وبينه وتلعب عليها. يعني مثلا اول ما بتتقابلوا ازيك، عامل ايه، الاخبار، هوب قال لك وانتوا في مرحله الايس بريكنج كنت بتفرج على معرفش مين ماتش ايه بيحصل ايه. انت بقى لو بي ار شاطر ومركز اجيلك فرصه حلوه قوي انك تصطاد الحته المشتركه اللي ما بينكم، ولو انت عندك خلفيه عنها تبدا تتكلم عنها، فتبدا تقول كلام يكون مشترك ما بينكم، والكلام ياخد ويدي والكلام رايح جاي، فتبدا الشخص اللي انت قاعد معاه عينيه تلمع فيبقى مهتم بالكلام اللي انت بتقوله. فاضمن لك انك لو ما خدتش الديل وانت مروح انك هتبني علاقه قويه مع الشخص ده عن تجربه. والله حرفيا شخص البي ار بيكون شخص انكلوسيف بالبلدي كده، يعني بتاع كله، عيل يسلك في الحديد. فصدقا انصح وبشده لكل متعددين الشغف والاهتمامات بدخول عالم البي ار. صدقني تتعلم حاجه هتعرف توظف فيها كل هذه الزحمه الجميله في عالم البي ار الغير مفهومه ولا مرغوبه في باقي المجالات. ما انا وراكم لحد لما تعملوا كارير شيفت وتشتغلوا في البي ار. وفدتكم بعافيه اصدقاء البي اريانز الانكلوسيف. واخبط اللايك والفولو والشير اخي الكريم، وسيب لي تشتتك واهتمامك المتعدد في التعليقات، مش يمكن تطلع بي ار وانت ما تعرفش.